السلام عليكم، نلقاكم في أحسن حال إن شاء الله. وبالمناسبة رمضان مبارك كريم علينا وعليكم. جيت لكم اليوم بهذا المنتوج بلاتيوس نظرا لتغير الطقس إلى المشمش بطريقة سريعة، فالناس كيعانيو بزاف الأيام من الكحة. وهذا بلاتيوس اللي لافونتاج اللي فيه أنه دواء للكحة بنوعيها، يعني لا تو غاس إي لا تو سيش، العمراء والخاوية كما كنقولوا بالعامية الدارجة ديالنا، أي السعال الجاف والسعال الرطب أو المليء. هو كيعمل لنا عن طريق توسيع وفتح الممرات الهوائية لتسهيل عملية التنفس. أشير إلى أن هذا الشراب بلاتيوس هو مزيج مبتكر من مستخلص لعاب الحلزون وحمض الهيالورونيك اللي هو ليكستري ديال دو باف ديسكارغو لاسيد هيالورونيك. هو خاص بالسعال الجاف والرطب، كتعطى للبالغين وللأطفال ابتداء من 3 سنوات. طريقة الاستعمال هي معلقة كبيرة 3 مرات في اليوم بعد الأكل. هو شراب طبيعي وفعال جدا للراحة التنفسية وإيقاف السعال أو الكحة. الثمن ديالو 99 درهما ومتواجد في جميع الصيدليات. بالنسبة للحامل والمرضع من الضروري استشارة الطبيب. وهادشي اللي قلنا لكم فقط باش تكونوا دائما بصحة جيدة، وشكرا لكم. لا فيديو قادم بإذن الله، إلى اللقاء.